ال sujet متناول، ما كاش واش من المتناول، ما ال sujet كان vrai واعر وما فهمناش. انا دخلت شفت ال sujet، كيما نكذبش عليك الفقوسه حكمتني، الخباط بدا. واش هذا؟ ما فهمتش انا دوكا. وثائق غير مفهومه، اسئلة غير مفهومه، صعوبة في اختيار الموضوع. شو شنو هذا؟ لومبا ولا بومبا ولا انفجار قنبله؟ والله ما فهمنا كاع، اقسم بالله فهمتش انا هذا ال sujet. فهمت انا شغل هكا كنت دمروا فينا. كنت داير امل شوية في ال physique، انا عام complet نقرا من الاوت ما حبسش، حط ال sujet فشات، اقسم بالله غير عام complet. ها من الناس كاع انا تعرفني باللي نقرا قاعد بينه. الموضوع الثاني هو اللي واعر واللي خيرته ودرت اللي قبليك، شغل قال لي خير موضوع ثاني، تسمى رحنا كاع في الهوا سوا.